يا مساء الجمال. جايبه لكم اصغر غساله في العالم. انا عارفه الناس اللي عندها اولاد بتلعب كوره عندها مشكله مع شرابات الكوره. هعلم ابني بعد ما يرجع من التمرين يفتح الغساله، يحط هنا الميه والمسحوق والمعطر، يقفل الغساله ويدوس دوسه طويله. الغساله هتشتغل بعد 5 دقايق، هتفصل وهيكون الشراب نضف. طبعا بتتشحن بوصله USB. كمان اقدر احطها في المطبخ اغسل بيها الفوط المايكرو فايبر بسرعه من غير ما اضطر ان انا احطها مع الغسيل العادي. كمان حجمها صغير وصغيره وحجمها حلو، اقدر احطها في شنط السفر وانا رايحه مصيف، اغسل فيها الاندروير، اغسل فيها المايوهات. موجوده ومتوفره عندنا بكميات وسعرها مفاجاه.